الزم كلام أكابر العلماء واسلك طريق الحق دون عناء واثبت أخي ولا تكن متخبطا تنساق خلف الفتنة الهوجاء. فضيلة شيخنا العلامة عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله. الشيخ عبد الله ابن عبد الرحيم البخاري أخونا وحبيبنا وصاحبنا، ولا أبالغ أقول يستحق أن يسمى علامة. نعم، أنا أنصح الشباب في المدينة أن يحضروا دروس الأخ عبد الله البخاري، فإنه من خيار أهل السنة ومن الذابين عنها في كل مناسبة معرفة، يكتب ويصول ويقول في الذب عن السنة وأهلها أكثر من كثير ممن يحاربونه من أهل الأهواء. هم شغالين على الشيخ عبد الله البخاري حفظه الله وإياكم، خيانا من كل شيء. الشيخ عبد الله البخاري علام، والله علام. الله يجوز أن أعرفه من قديم، أعرفه من قديم إن شاء الله. والله يقول لهم موتوا بغيثكم. الشيخ عبد الله وهو شيخنا وأستاذنا من خيرة المشايخ الذين عرفناهم علما وأدبا وخلقا واستقامة ومعرفة بالسلفية حق المعرفة، ولست أنا الذي يزكيه، قد زكاه مشايخه. الشيخ محمد أمان الجامي أثنى عليه وكتب كتابة في ذلك. الشيخ زيد المدخلي رحمهم الله جميعا أيضا كتب كتابة وقدم له لبعض مؤلفاته. كذلك شيخنا الشيخ عبيد الجابري رحمه الله وأثنى عليه بصوتيات كثيرة ووصفه بالعلامة، وقال إن رغمت أنوف من يمتنع أو يرفض ذلك. والشيخ ربيع حفظه الله شيخنا الشيخ ربيع بن هادي رحمه الله وصفه أيضا أنه من أذكى الناس ومن أعرف الناس بالمنهج السلفي. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ومنهم أيضا أعني من العلماء الذين طار الناس بهم وطار الناس بعلمهم، ويشهد لذلك القاصي قبل الداني أيضا العلامة الإمام مقبل الوادعي رحمه الله وغفر له، وهو من حسنات الشيخ بديع، أقول هو من حسنات الشيخ بديع السندي رحمه الله ورحمهم جميعا. فهذا الرجل من كان يعرف اليمن في ذلكم الوقت وبعد أن دخلها الشيخ عندما عاد من الجامعة الإسلامية بعد أن تخرج فيها، نعم، وكيف أنه اشتغل بتعليم الناس والذب عن السنة والبلد فيها من الرفض وغير ذلك وصنوف البدع والشرك ما يعرفه الكثير. ضحى بذلك كله بعرضه وبغيره وأبان السبيل للناس. وإذا ما ذكرت اليمن في عهده ذكر معها الشيخ مقبل رحمه الله. اسمعوا نصائح العلماء، استمعوا لها. ومن خيرة من ينصح في هذه الأزمان شيخنا الإمام الربيع حفظه الله وإخوانه من العلماء، الإمام الفوزان وغيرهم من العلماء. لا تقل كبير ولا هرم ولا ضعف، فتلك شنشنة نعرفها من أخزم. ولهذا قال أبو زرعة رحمه الله من علامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر. فمن تراه يقدح ويطعن وينال من عرض أئمة العلم والسنة في مثل هذه الأزمنة كالإمام الربيع أو العلامة عبيد أو الإمام الفوزان أو العلامة عبد العزيز آل الشيخ أو غيرهم من علماء السنة فاتهمه. فظهر ضعف القوم
وقوة جهلهم وأنهم أنكروا ما قام البرهان الذي أوردنا بأنه حق. علق شيخنا العلامة عبد المحسن العباد حفظه الله في رسالته بأي عقل ودين يكون التفجير والتدمير جهادا على اعتقاد ذي السداد الحنبلي إمام أهل الحق ذي القدر العالي.